اهلا وسهلا بكم متابعينا متابعي قناة فكرة. بداية من بكرة او بعد بكرة يوم الاربعاء ان شاء الله في موجة برد جاية بعد موجة الحر اللي عدت دي. في رياح هتبقى قوية جدا، ودرجة البرودة او درجة الحرارة هتقل 16 درجة مئوية طبعا. مع اليومين الحر اللي فاتوا دول والصهد والبهدلة اللي شفناها، فجأة نروح نلاقي الجو برد كده، فده ممكن يسبب مشكلة لطيورنا ومشكلة للعصافير او البغبغانات او ايا كان بنربي ايه. طيب احنا هنتعامل مع الامر ده ازاي؟ طبعا اول حاجة هنكون مجهزين في البيت عندنا ليمون وتوم. ليمون وتوم، الليمون علشان آه هنحتاج مثلا لو حسينا ان طيورنا جالها برد، لو اول ما ناخد بالنا او اول ما ننتبه ان طيورنا جالها برد، هنعمل نص ليمونه وفصين توم. نص ليمونه هنعصرها كويس جدا، وفصين توم هنطحنهم كويس جدا، ويا ريت لو في كبه نطحنهم طحنا مبينا، يعني زي ما بيقولوا طحن قوي جدا بحيث ان هي ما تبقاش باينه. ونعصر نحط نص ليمونه المعصوره مع التوم في لتر ميه. تمام. ونسيبه حوالي ساعتين ثلاثة كده لحد ما يعمل مفعول كده ويعمل مادة، وبنصفيه. وبعد ما نصفيه طبعا لازم نصفيه كويس جدا في مصفى ضيقة، علشان قطع الثوم وبذر الليمون ما يجيش في المية. ونحطها في المسقى لمدة ساعتين 3 ساعات برضو بالكتير، يعني ما نطولش. وهنحاول نعطش الطيور، ده في حالة ان هم حسينا ان جالهم برد. الموضوع ده ما نكترش منه، الموضوع ده مرة واحدة في الشهر. مرة واحدة في الشهر خاصة. هنعملها إن شاء الله يوم الأربع أو يوم الخميس. الناس اللي عايز تعمل تعمل، اللي مش عايزة براحتها، ولكن لو حسيت إن الطيورة جالها برد، ولو طائر واحد بس حط للكل مرة واحدة في الشهر، لأن التوم الكتير بيعمل قرحة لمعدة الطائر. فما نفرطش في الموضوع برضو، هي مرة واحدة بس. نحط لهم المزقة ساعتين ثلاثة، نتأكد إن هم شربوا منها ونشيلها، وإن شاء الله ربنا يعدي على خير ومش هيكون فيه برد. ونحط لهم برتقان، فصين برتقان كده من منزوع البذر، علشان خاطر برضه فيتامين سي. وربنا يستر اليومين دول بس كده. طبعا احنا هنتعامل معاهم طيب ازاي، وهنحافظ عليهم من البرد ازاي؟ لان الجو هيبقى ريح جدا، والهواء هيبقى جامد، ودرجة الحرارة هتنخفض جدا، وده هيسبب مشكلة عندنا في الطيور. طيب نعمل ايه في الموضوع ده؟ اول حاجه طبعا هنعملها الحاجه الطبيعيه والاعتياديه اللي بنعملها كل مره وفي كل شتاء، هنعملها في اليومين دول بس لحد درجه الحراره ما ترتفع. لان لو ما غطيناش القفصان وما غطيناش الطيور بعد موجة الحر دي وفجأة برد، تقريبا 100% هيجي لهم برد. فهنحاول ان احنا نحافظ عليهم بقدر الامكان. طيب جميل. طريقة تغليف قفص طيور الزينة، ايه الطريقة؟ الطريقة طبعا دي اللي انتوا شايفينها دي ما تنفعش. القماشة دي ما تنفعش انها بتضلم عليهم. فلما نحط قماشة عليها هتبقى الدنيا ضلمة، هتبقى عازلهم تماما، مش هيعرفوا يميزوا بين نهار وليل. في نفس الوقت تيجي تشيلها مرة واحدة هتجيب لهم برد. انت مدفيهم وفجأة شلت القماشة دي، فالقماشة دي هتجيب لهم صهد وهتجيب لهم ضلمة ومش مناسبة خالص. الحل الوحيد هي الأكياس، زي ما انتوا شايفين كده. تعمل كيس، تلبس القفص كيس، وتفتح بس فتحة للباب. وطبعا لو فيه عندك زغاليل او بيض، بتدفي برضو البياضة بالكيس ده، تلبس برضو البياضة او العش كيس، علشان برضو نبقى ضامنين ان الفروخ طبعا مناعتهم تبقى ضعيفه جدا، خاصه ان هم لسه صغيرين كده. بنغلفهم كده. طب في طريقه اسرع او افضل من الكيس ده عشان ما يعملش صوت وهواء وكده؟ عارف انت التغليف الحراري اللي هو بيبقى في المطاعم ده، الشفاف اللي بيغطوا بيه الاطباق. ممكن تجيب لفة صغيرة من أي سوبر ماركت وتغلف بيها، تثبتها كويس، دي بتبقى ماسكة كويس على القفص، وما بتعملش صوت. فدي هتبقى حل مثالي ومناسب جدا جدا جدا. و بقدر الامكان برضو نحاول نبعدهم عن تيارات الهواء لو انت في بلكونه او حاجه. والله مشكله البلكونه دي برضو مشكله، لو انت مش مقفل بلكونتك دي هتبقى مشكله كبيره يعني. نحاول بقدر الامكان نربي اما في غرفه ما يكونش معرضه للشمس بطريقه مباشره، وما تكونش معرضه لتيارات الهواء بطريقه مباشره برضو، او انك تقفل البلكونه، لان الستاره مش هتنفع. الستاره احنا استخدمناها في اليومين اللي فاتوا علشان الحر وعشان الشمس، بس هنشيلها تاني علشان حركه الهواء مع الستاره بتعمل صوت، وبتعمل بتسبب فزع للطيور. تمام.
ان شاء الله نمشي بالوصايا اللي انا كتبتها لكم دولت، ونمشي بالخطوات. وما ننساش الليمون بالثوم مع الميه. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. عايزك تعمل لايك على الفيديو عشان خاطر تفضل مسجله عندك في اي وقت تحب ترجع له. واشوفكم الفيديو الجاي.